أخطر 3 حيوانات شكلها لطيف وبريء، لكنها في الحقيقة قد تكون السفاح المتخفي الذي ينهي حياتك. أولاً، الدلافين. كلنا نعتقد أنها ملائكة البحار وصديقة الإنسان، لكن الحقيقة مرعبة. الدلافين هي من الحيوانات القليلة جداً التي تقتل من أجل المتعة فقط وليس للجوع، وقد سجلت حالات كثيرة لدلافين هاجمت سباحين وسحبتهم للقاع، بل إنها تقتل صغار حيوانات بحرية أخرى وتلعب بها كالكرة. تلك الابتسامة الدائمة تخفي خلفها سيكوباتياً محترفاً. ثانياً، حيوان اللوريس البطيء. بعيونه الواسعة وحركته البطيئة يبدو وكأنه يطلب منك العناق، ولكن احذر، عندما يرفع يديه للأعلى ولا يريد أن تدغدغه، بل يقوم بتفعيل سلاحه الكيميائي. هذا الكائن يلعق مرفقيه ليمزج لعابه بسم خطير يفرزه من غدة تحت إبطه، وعضة واحدة منه قد تسبب صدمة تقتل إنسانا بالغا في دقائق. ثالثا، الراكون، لص القمامة الظريف الذي يغسل طعامه، قد يحمل لك الموت إلى منزلك. الراكون حامل رئيسي لنوع مرعب من الديدان الطفيلية، والتي إذا انتقلت للإنسان لا قدر الله فإنها تهاجم الجهاز العصبي وتستقر في الدماغ والعينين، مسببة أضرارا دائمة أو الوفاة. وشكله اللطيف هو الطعم الذي يجعلك تقترب منه، فلا تغرك البراءة الظاهرة. وفي الختام، صل على الحبيب